السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. النهاردة جايبالكم بقى طريقة فتة، بس بطريقة أكل جديدة. طريقة الفتة بطريقة أكل جديدة، يعني ناكلها بطريقة جديدة. هنا بقى حطيت اللحمة. كان عندي لحمة صغيرة، كنت عايزة أعمل اللحمة دي كباب حلة كده صغيرة منها فيها كده، اللي هي ممكن تكون ببصل او من غير بصل، لحمه متشوحه كده منها فيها، بتكون حلوه قوي. بحب اعملها كده بملح وفلفل، هبقى اعمل لكم الطريقه دي في مره، بتكون حلوه قوي. بتكون لذيذه كده وجميله، جربوها وان شاء الله هتعجبكم. انا بقى كان عندي لحمه قطع عاديه وكانت كبيره، وانا قطعتها حتت عريضه، يعني كانت عريضه كده وكبيره مليانه، فكانت مناسبة. فالولاد عندي مش بياكلوا اللحمة لما بتكون كتيرة على بعضها كده، وبعدين بتغيب معايا في السوا، فرققتها وقطعتها لقطع صغيرة عشان تبقى حلوة، وعملتها في الأكياس وشلتها. فأنا فضيت الكيسين، كنت أسميهم واحد لحمة قطع صغيرة، والتاني قطع كبيرة. وده كان عندي وده كان عندي، هما الاتنين كانوا آخر كيسين. طلعتهم بعد ما فكوا، وأنا بحطها لقيتها بقى كده. قلت خلاص مش مشكلة، أنا هحطها كلها تبقى ايه، تشيل بعضها، عشان فتة طبعا ولحمة، فهناكل براحتنا. فقلت بقى اعملها كده. والله كانت في منتهى الجمال. اللحمة نفسها كانت عايزة معلقة السمنة وملح وفلفل وتتاكل كده، اللي هي انزل عليها ببق مية وتستوي، وارجع احط لها بق مية وتتاكل على كده. كانت هتبقى رهيبة. بس مش مشكلة، هنبقى نعملها في مرة تانية. بس طبعا انا محتاجة ان انا اعمل فتة، والولاد عايزين ياكلوا الفتة. ففي بقى كل واحد بيحب طلب، في حد كل رز بشوربه وحد كل فته، وانا عن نفسي اكلتها كده. هتشوفوا الطريقه بتاعتها اللي شفتها في اول الفيديو، هوريها لكم وان شاء الله هتعجبكم، وهكون عند حسن ظنكم في كل اللي بقدمه لكم. اللحمه لازم تتشوح طبعا، هقول لكم الرز هنا عملت فيه ايه، واللحمه نرجع لها تاني. بصوا بقى، هنا بقى انا حطيت ايه، معلقه سمنه حلوه كده، سمنه بلدي. وحطيت هنا كمان 4 كوبايات ونص من الميه، عشان انا حطيت 4 كوبايات رز. حطيت 4 كوبايات ونص من المية عشان انا حطيت 4 كوبايات رز. حط عليهم بقى ايه، فلفل اسود، وهيكون نسيت الملح هرجع احطه، بس مش هحط حاجة اكتر من كده. احط ورق لورا، واحط فصين 2 بس حبهان، واحط ورق لورا، ورق لورا او ورق غار، حبهان او هيل. وهنا بقى حطيت 4 كوبايات ونص رز. بص بقى، الرز ده رز نضيف جدا، فانا ما غسلتوش. هو الرز بصراحة ما كانش محتاج ان هو يتغسل، والمية بتكون سخنة، فخلاص يعني سريع سريع. ما تشوحيش الرز الابيض واعمليه بالطريقة دي، هيعجبك جدا. الرز الابيض شوحيه، ما تشوحوهوش واعمليه بالطريقة دي، هيعجبك جدا. لازم المية تكون سخنة، هيكون جميل. بصوا هنا الرز انا كده وطيت عليه، وهسيبه بقى مع نفسه يتشرب، مش هحط له اي حاجة. وبعدها بشوية انا هنا كده قلبت الرز كده، استوى معايا وبقى زي الفل، بس انا حسيت انه ناشف شوية، فاضطر احط له كبشتين شوربه. انا حطيت له كبشتين شوربه، ان انا حبيت طعم الشوربه فيه، يعني مش بس ميه. حطيت له 2 بس شوربه، كبشتين 2 شوربه، وسبته وطيت عليه، وبعد كده طفيت. ما خدش معايا اكتر من كده. يعني المفروض نوع الرز دوت حسب ما انتي بتجيبيه، يعني حسب نوع الرز معاكي، فيها ياخد ميه كتير وفي لا، على حسب. وهنا بقى جبت معلقه سمنه حلوه محترمه، وجبت توم دقيته في الهون، وجبت حبة كزبرة نزلت بالثوم الأول. الثوم عشان يتدق معاكي في الهون سهل، حطي رشة ملح بسيطة بسيطة جدا عشان تظبطي ملحك. وأنا مش بحب أحط حاجة على صلصة الفتة غير ملح وفلفل، ولا مرقة دجاج ولا أي حاجة. بس أنا عشان التومة تتحمر معايا كويس، حطيت عليها الكزبرة عشان تتحمر على طول، ونزلت عليها بالخل، حوالي ربع فنجان خل كده، بتكون حلوة جدا. جربوها وإن شاء الله تعجبكم، وهيكون طعمها جميل جدا. حطيت معلقتين صلصه، واحط كيسين صلصه عشان انا عامله اكياس صلصه ما فيهاش بصله ولا اي حاجه، صلصه ساده. ف... فانا هحط كيسين، يعني هستنى ده يبتدي يغلي، فهياخد وقت. فعشان اضيف التاني، فحطيت كبشتين شوربه عشان التومه معايا ما تتحرقش، والخل يكون لازع في الاكل. لازم انزل على طول ورا الخل، مجرد ما يقلب غلوه اروح نازله عليه على طول بالطماطم بتاعتي او بالصلصه اللي انا حطيتها كده زي ما انا عملت،
وتنزلوا وراها بالصلصه او طماطم مضروبه براحتكم. بس انا عشان عندي الطماطم في الفريزر وكمان كانت مجمده شويه هتاخد وقت، فنزلت عليها بكبشتين شوربه بس. وكده هتكون دي اكلتنا، وهقلبها بس كده عشان تاخد من الجنب التاني، يعني تنزل كده تبقى غويطه لتحت بس كده. وهتغلي مع نفسها واغطيها. وتعالوا نشوف بقى عملنا جنب الفته ايه. ايوه طبعا عملنا برنجان مخلل. ايوه البتنجان المخلل جنب الدقه، انا بحط فيه طماطم وحطيت فيه ليمون، وعملت كميه حلوه محترمه عشان تكون في التلاجة تنفعنا في اي وقت، تنفعني في اي وقت، ما احتاجش ان انا كل يوم اعمل او كل شويه اعمل. بس كان جميل جدا وكان طعمه حلو، وجربوه بالطماطم كده هيعجبكم. انا عملته في فيديو ايه، كان فيديو الباميه، عملت جنبها طبعا الباميه يعني جنبها بتنجان. ايوه طبعا هتلاقوه موجود عندكم، جميل جدا والله. يعني جربوا الطريقه دي هتعتمدوها، سواء عندكم فلفل احمر مفروم او فلفل اخضر مفروم او مش مفروم، اللي متاح عندكم اعملوه، المتاح ليكم اعملوه، وان شاء الله يكون جميل جدا. جربوا بس الطريقه دي وهتعجبكم. البتنجان انا مش بحط فيه دقه كتير، وهو بتنجان مقفول بيكون جميل جدا. بصوا بقى هنا انا بطلعه من الطاسه، بحط عليه خل على طول وبحطه كده. جربوا بس الطريقه دي وهيعجبكم جدا، وان شاء الله اكون عند حسن ظنكم في كل اللي بقدمه لكم. وبس كده. هنا بقى انا عملت طبق فته، ما حمرتش العيش ولا اي حاجه في سمنه ولا في اي حاجه، ان هم مش بيحبوه طري، يعني بيحبوه طري مش بيحبوه ناشف. فانا مش عايزه اعمل عيش طري واحطه كده، لا انا هعمل العيش ده بس في لقمه كده كانت ناشفه، انا كنت بحمصه في الميكرويف الرغيف ده، ويعني بسخنه وتحمص معايا، فقلت خلاص مش مشكله هعمله وهيكون حلو وجميل بس. وحطيت عليه الشوربه، وحطيت عليه بعد الشوربه حطيت عليه صلصه وحطيت عليه رز. الصلصه والرز لما بيتحطوا على العيش من تحت وتقلبيه مع الشوربه بيكون حلو جدا. جربيه بالطريقه دي هيعجبك جدا. بقول لكم بصوا قطع اللحمه البونبوني دي، ايوه قطع لحمه بونبوني بونبوني يعني بس. وده كان طبق الفته، رشيت عليه الصلصه وحطيت عليه الرز وكان جميل. بصوا بقى انا قلت ادوق بقى طبق الفته كده مع حته بتنجان كده، والقرن الفلفل ده كان مسكر ما كانش حراق، والله كان مسكر. بقول لكم جميل، كان تحفه. بصوا انا احب البتنجانه الناعمه خالص خالص كده. بقول لكم دي بقى خفيفه كده ملهاش لازمه القشره بتاعته، فانا بشيلها وباكلها كده على طول. جربوا الطريقه دي وان شاء الله هيعجبكم جدا. بصوا بقى انا جبت العيش، انا بحب الاكله دي جدا يعني بصراحه. وبقى احط بقى فيها العيش، اقلب العيش الاول اسكندراني، عارفين الاسكندراني ده، اقلبه كده واحط له بقى ايه من على الوش قطع اللحمه بالشكل ده. بعد ما احط قطع اللحمه بحط عليها الصلصه، وبحط عليها رشه من الفلفل الاسمر اللي هو الفلفل الاسود، رشه بسيطه كده، بيكون تحفه. جربوها بقى مع حته بتنجان يا وعدي يا وعدي، وتاكلوها كده بألف هنا وشفا. انا بشيل القشره بقى عشان القشره دي كتيره زياده هتضايقني في الاكل، فبستغنى عنها. اللي حابب ياكله بقشره كده براحته، تحفه. بقول لكم بصوا رهيب، جربوه والله يعجبكم جدا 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 يعني. انا بقى عيش السندوتشات دي، ما احبش الفته بتهفت وتجوع. انا اعمل سندوتشات كده، وسندوتش واحد بيكفي، بيكون جميل. جربوه ان شاء الله هيعجبكم.